كاين واحد ال village عندنا ليه لا داعي لذكر الله. راك عارف الشاع بسلفة، كان وقتها القرص وذاك ولا مش عارف يقولوا له. المهم اللي يلحق يجيب سيمين تاع قهوة وسيمين تاع سكر وبيع وزن، بيع القهوة والسكر ووهرن كلهم وارجع دير dossier واحد اخر. المهم dossier هز، dossier هز، بيع، dossier هز، بيع، dossier هز، بيع. كاين واحد السيد محروق عليه الحلفايه، قالع قاعد. ناضوا لي جماعة القلب، انت وش بيك؟ الناس راح تطير منا، وش الحالات؟ ها قفز شوية، الحق dossier كذا فوتوكوبي، ريقل الحالة، تربح راك مرفه تعشي متهني. قال لهم شنو الحين؟ قالوا له دير فيها dossier، تلحق السيمين تاع قهوة وسيمين تاع سكر، تنح منهم 5 كيلو ديرهم معروف، والاخرى كاع بيع وزن. شو عليك؟ تراك تظل تحك في كرعيك، انت راك ولي تلبس 45 آلة. دير كروسة، دير كروسة embrayage كذا تزهى منا. المهم كبروها له في راسه وعول يدير dossier jeune. المهم لحق، راني نقول لك النكوه هذيك كانت خضراء حشيشي، مش بدهاش كاع، ما سحقهاش كل، لا في شهادة لا في فوتوكوبي لا في dossier. ملي خدمها يابسة ذيك النكوه، يلحق ويحطها في الفوتوكوبي ذيك، دير 38 50 70 قاليزي، قرمش هذيك النكوه ذيك، ولات راني نقول لك gâteau biscuit، قرمشها بالفوتوكوبي. لقط زوج دوسيات، يلحق كمل كارلو ولا تاع الجزائر ويفز. دخل ليهم عند 8 تاع الصباح، حط لهم الدوسيات، قال لهم يا بوي الحديث دواء، تبداو بيا، انا اخوكم راني قاصب وراني ما ديتش كاع، هاكم تقولوا اصبر والله راه هذه الاولى وراني بلا قهوة في الدار وتطلقوني درك، وهذا راه dossier وهذا صدقه، كش من يجي يعطلو به هذه انا. المهم تبداو بيا درك. شد له سيد dossier، bon تراك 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 تراك. قال له mais واش تحوست؟ شنو واش نعوز؟ داخل الحانوت هنا قهوة وسكر زوج سميات واطلقني ناخذ. قال له ما كانش القهوة، ما نشربش لاتاي هنا، ما مشتيش. قال له شنو ما تشربش لاتاي راك في القهوة؟ راني نقول لك القهوة والسكر ما كانش قضاو. قال له واش قعدت؟ قال له قعدت لنا الزبدة، والزبده معناها القهوة سيمي قهوة، الزبدة 4 سيميات زبدة. قال له قعدوا لك تدي 4 سيميات زبدة. قال له رايح نسمق في ادرار انا. قال له راني تم الراس تنبسسها بالزبده ذيك، لما نديها déjà يوجعني قلبي انا، وجني ندير لها الرب انا نذوبها والعرعار ونلعب هادها انا، ما كانش ديش الزبدة انا وتدور على قلبي وما نشتيهاش. قال له شنو تدور على قلبك؟ رانا نعرف فيك انا، كانش تدي زبدة ولا ما تديش؟ انا ما عنديش الزبدة والذوب لي اوت اوت، راني نقول لك اوت سخانه مريحه افضل تقو. هيا خرج لبرا مع جماعته ذوك اللي مهرين ومعولين على الباي. قالوا له شوف راهم يديروا لك في القوالب، dossier ك راح عندهم، تقول ما عنديش الزبدة يقولوا لك معليش نعطوك المارغرين، ومن بعد يهفوك، ومن بعد تلقى روحك ما دي زيت السانقو وما يمشي لكش، تاخذ رايي ارجع ادي زبدة. رجع قال لهم خلاص راني شريت لها القارص، انا ندي زبدة. قالوا له bon كذا من الناس اني ابصم كذا بالعشرة اتعهد ديك تعطي واطلقني مش نتيجة كذا يا بوي. العشرة كملوا له الاجراءات، قالوا له عطاو له ال bon، قالوا له روح ال dépôt باش تهز. الحق لا 12 لل dépôt، السميات كاينين، قال هينو الهينو هذوك الخشان حقا قاش شواطم وقاس خان هذاك الهينو. المهم يسرجوا له هذوك القوالب نتاع الزبدة هذوك في الازرق، ويطلعوهم له في السميات هذوك الاهرامات في الازرق، وفيهم البقرة تاع هولندا ذيك قامت بسمع ملاك وفز. المهم جاو خارجين بسميات، ما خرجوش من ال encombrement ديك ويدخلوا في الشفال فيراجات العقب، الكاميو يلوح في السخانه والجبل يلوح في السخانه وال circulation وحبس الطريق، وقالت الزبدة ذيك تقطر وعادت الزبدة ذوب، راك عارف عادت الكروسه اللي تجي مدوبليات وبها الزبدة تعملها، وعاد الكاميو يدور دورتين لقدام ويرجع 10 متر لور، عاد كارش ذاك السيمي عامل طالع يا واحد القرد هبط ياكل في كفريطه وقعد زلاق، يتكلم سيقو يتلا سيقو. المهم الجبل تبسس، حتى العزايج هذيك تفتل في الطعام في القودرو زبدة قاعد، راني نقول لك زلقت شوفها زلقت دخلت في بوكازول. المهم الجزائر تكات، راني نقول لك الكره الارضية عاد تدور دوره وتعمل زغط ترجع، راني نقول لك زلقها بالزبودات هذيك. اضرب يمشي ويقطر، اضرب يمشي ويقطر، اضرب يمشي ويقطر. في بوغازول قعد له ربع semi من الرابعة ذوك، والاخرى كاع كاقط كاقط الازرق ذاك تاع القوالب، كي يذوب القالبه يقعد قال كاقط. قال لك هذو نبيعهم المكتبه، نقول له ديرهم قلبات، حاجة هي داخله تاع l'école. وكراه من الزبدة ذيك، قا داخل بوغازول، لقى واحد السيد عنده سوبر 5 حمراء حابس له en panne. قال له المعلم تبيعوا تبرز؟ قال له مبرز. تبرزها ليش بالزبده ذايبه والله مجموله؟ دابا راسك. قال له نبدلهاش بالمجموله، ذايبه ما نديهاش هنا. قال له ذايبه انا نلحس هنا. قال له دابا راسك، قطاس فيها ضرب. المهم كرا لها جماعة chantier، قال لهم روحوا تقداو الزبدة ذايبه ذيك اللي chantier مقاول. قال له قدا خالص ب70,000 زبده، اشري لهم قاع السكر نتاعه. طلع ال chantier ذاك يقطس في ال semi اللور، ها ما تاكلش سهام خوك وعقب ديك راني ماديها للدار. المهم بدل الزبدة هذيك بال super cinq الحمراء ويفز بها، راه يقتل يقتل، هو يعود في الدخلة نتاعو وسارة وهو تقلب، زادت راحت super cinq ذيك. المهم سقام له مروح ومجي للجزائر ب2 ملاير. راك عارف الجنة تدخل قبل 1.5 مليار، تبني جامع ب1.5 مليار تدخل الجنه، سقامت له بزوج. مش هاي حكمتو crise، قال لك لازمني نعاودها انا ما فيهاش. وعاد يقابر في البلديات يحوس يسرق تعريف باش يخرج به dossier واحد اخر. المهم قاعد يقابر في القامقه ذيك، يسرق تعريف ويفحت فيه، يجري به واحد 2 كيلو. من بعد كي ضرب لقاه المولود كذا، الجنس ذكر في العمر 6 شهور، طفل في عمره 6 شهور، شراي يتخرج عليه؟ من بعد والله قال راح، بصح واش خرج به؟ خرج به semi تاع couche. راه ضرب يلبس ذاك الطفل راجل، couche بال fermeture، couche بال bretelles، couche serrée، couche بال double bande Lotus. راه ضرب يلبس في الحال، يفرق في الميلود les couches هذه.